مشاكل قدام المكتب. هلا انحشرت يا هران. بترجيك. شو هالشي المهم اللي بدك تقول لي اياه؟ لك احكي، انطق على هالجوهرة. رئيس، يعني امي بين الحياة والموت مهددينها بالقتل بمأوى العجزة بلبنان. مع هيك قررت خبرك كل شيء، لأني متأكد إنك رح تساعدني قبل ما يعملوا لي شيء لا سمح الله. ما فهمت شيء من هالخبرية، شو قصدك تقول؟ شادي وجوليا الحقيقيين بعدهم بلبنان. هودي اثنين يلي هوني خطفوهم واجوا بديلهم.